هذا الان بفضل الله ايضا نزلوه الاخوه جزاهم الله خير في سيديات البرنامج كامل. الان وصلنا الى 80 حلقه. رائع والله. رائع جدا. اي ولا احد الاشياء اللي خلتني احرص اني اجيب. سمعتها؟ والله. لا مقبول. هذه الاصدار الثاني. كثير. الاصدار الثاني هذا الاصدار الاول. ايضا. باقي شيء. فالحمد لله لاقى قبول. اي وهذه الملخصات ايضا. فلاقى قبول كبير جدا. هذا يدل على ان الناس متعطشه ان تفهم حقوقها، تعرف وش اللي لها وش اللي عليها. وجميل انه في هذا في نيه ان شاء الله تعالى. هذا برنامج اذاعي ومن فضل الله من خلال كلام جزاهم الله خير الاخوه بوزاره الاعلام في اذاعه القران ان البرنامج هذا يعد من البرامج التي عليها استماع كبير جدا. لأنه هي الناس. ما فكرت انه يكون مثلا مثل حقة المحاماة الان يكون مكاتب بحيث انه يجي الواحد يتعلم وين يروح بالضبط. المكاتب الاستشاري. اي نعم الاستشاري. هذه نجمه عندنا يا شيخ. والله هذه اقول قصدي لو جميل. تصير مكاتب في كل مكان. جميل. بحيث حتى لو كل مقابل يجيك واحد انا والله ما ادري وين اروح وش الطرق ما هو كل عام حتى لو اذا بيسمع صوت المحامين 83% من الشعب السعودي لا يعرفون كيف يصلون الى القاضي التقاضي. صح. 83% يعني البديل هم المحامين. واحد سمك عنده قضيه 13 جلس سنتين 17% دول محامين يا شيخ. شوف بعد سنتين هو تابع قضيته بعد سنتين القاضي هذا ليس من اختصاصه. ولو يعرفها من اول سماع ضيع. طيب اذا كان القاضي سنتين عنده ما عرف من اختصاص من اختصاص الا بعد سنتين وشلون هالعام بيعرف منها؟ احسنت يا شيخ. في منها ناس. ولذلك فكره الهاتف الاستشاري هي الان تحت الدراسه. بس ترى هذه حقوقها. لا تحت الدراسه قبل يا شباب اطرح بس انت اكدت عليها جزاك الله خير. انا قلت مكاتب حطيت مكاتب ترى. ابشر الله يجزاك الله يسعدك. فعندنا فكره هاتف استشاري مشروع الان وتتولاه لجنه عندنا لجنه البحوث والاستشارات. وعندنا اعضاء الجمعيه جزاهم الله خير مبادرين في كثير من المحامين الله يعطيهم العافيه عندنا والقضاه يقول انا ما عندي مشكله اعطيكم ساعه في الاسبوع تحولون الناس عليه مكالمات وابدا ارد عليهم واعطيهم افيدهم اللي يبغى والله استشاره قضائيه استشاره والله قانونيه استشاره مثل انظمه ما الانظمه اشرح لك شيء ما عندي مشكله ساعه ساعتين في الاسبوع. هذه لها مقابل؟ هذه سيكون لها مقابل عشان تاخذ بشكل جدي. شوف اذا صار مقابل الانسان حتى لو كلم يتكلم من منطلق انه دافع شيء. احسنت. مو انتم متفضلين عليه. احيانا بعض الناس يرد عليه هو فاهم ما فهم يقول وصفات يصير كانه صاحب معروف عليه. بنفتح كانها عيادات. اي نعم. كانها عيادات قانونيه ونظاميه وقضائيه. نعم. وهذا ان شاء الله هاتف استشاري اسال الله عز وجل ان ييسر يعني في شهر 2 صفر القادم سيتم اطلاقه ممكن نعلن عندكم ايضا. اي عندكم حتى لان ايضا فئه مهمه حقيقه من اللي يعني عندهم قصور في فهم التقاضي وفهم وحقوقه ايضا تهضم كثيرا لفئه المراه حقيقه والنساء. حكم عندنا المراه لها خصوصيتها وكذا وللاسف في بعض الناس ياكل حقها فتحتاج الى انها تفهم يعني حقها وش اللي لها وش اللي عليها حتى ايضا تعرف ان الحمد لله شريعتنا وانظمتنا ترى ما اخذت الحق قسم وليس حق الناس تطالبين به. انا قريت في او تابعت بعض المواضيع اللي قبل ما تيجي يا شيخ عشان احضر الاسئله. جميل. فوجدت فعلا ان المراه 30% من النساء السعوديات عندهم مشكله حقيقه في الارث. صحيح مشاكل الارث مشاكل مزعجه وفي مساومات كثيره من النساء تجاهها. هذا يعني بعض ضعاف النفوس للاسف يعني هو قليل الحمد لله ليسوا كثير ولا يشكلون شيء كبير. لان عندنا المجتمع ايضا مجتمع ترى خفض في الجمله ومجتمع عنده تدين بل ياكل حق لكن في بعض الناس عنده ايضا جشع وعنده طمع فعندما ياتي يقول شو اعطي سنه الفلوس وانت متزوجه وانت سعيده ياخذ رجل واهل ذولي وهن اولادها هذا فلوس والدنا فيبدا يقايضها يبدا يساومها والله نعطيه جزء من المبلغ وخلاص او ترى بنحطها لس في عماره او نحطها لس كذا ونتابعها ما اعطيت تريدها هذا حقها هذا الله عز وجل قضاء. فهذا جزء ايضا من الاشكالات التي تعاني بها المحاكم والظلم للمراه الذي يقع عليها في جانب الارث.
هذا اللي يصلون لنا المحكمة. في ناس ما يصلون، لكن عندما تأتي مثل هذه الثقافة، عندما تسمع من الأشياء الطريفة، واحد اتصل إن عندنا جوال حاطينه وقت البرنامج يردون الإخوة عليه أمانة الجمعية، اتصل عليهم سوداني مع امرأة هو في البر راعي غنم يقول والله يا أخي أنا عندي مشكلة يا أخي مع كفيلي لي الآن 6 شهور ما سلمني راتب، وأنا سمعتكم تقولوا في القضاء وما القضاء وفي محاكم وفي ناس تاخذ حقها، فأنا أستمع لكم في الراديو والآن في البر وأنا أرعى الغنم وشلون طيب أوصلكم؟ أبغاكم تاخذون حقي. فنشر الثقافة القضائية عندما تسمعها أيضا المرأة تبدأ تتواصل على حقها ولا لا ولا هذه اللي قضاها. مرة كلمتني واحدة عمرها تقريبا وصل 40 وتقول كل من جاني يبغى يتزوج أبوها متوفى، إخوانها عقل مرض مالي. قلت طيب شوفي أحد من أقاربكم شوفي أحد يتابع الأمور ما نبغى توصل محاكم إلا مثل ما يكون آخر الواحد. أي نعم أخذ الكي آخر الطرق. تقول ما في فايدة أبدا. قلت إذا في طريق اللي هو المحكمة قالت بيزوجوني؟ قلت نعم إذا أنهم عبروكم القاضي. نعم طب زي الأول. قلت بس ترى تحتاجين سكين عليهم. قلت والله اللي بشتكيهم. أنا بس في أحيانا تقولون في كاميرا أو في كاميرا ما يكون مساكن بعض صح. أيضا يا شيخ إصلاح ذات البيت المحاكم النساء يشتكي منها هنا عندنا ترى مدعي عام في الحق العام. في الحق العام مشاكل عندنا قضايا الجنايات، قضايا السرقات، قضايا القتل، قضايا المخدرات، قضايا الجناية، جانب الجنائي، اما الجانب الحقوقي يكون في المحاكم. وابشركم يعني المحاكم عندنا مع ما فيها من الضغط وكثرة الناس ايضا، والناس بدأت تتثقف، بدأ المحامين يكثرون، فالناس بدأت تتجه للمحاكم. المحاكم ما كانت مستعدة استعداد، الآن الحمد لله صار في توجه جيد، في مدخلات كبيرة جدا من الملازمين القضائيين الآن في المحاكم، في أعداد كبيرة الآن تضخ في المحاكم، في وظائف كبيرة لهم. هناك نظام القضاء اللي صدر عام 28 هجري 1428 قبل 5 سنوات، صدر تنظيم جميل، لكن إذا يجينا الواقع استدلنا بالواقع أن نحتاج إلى أعداد كبيرة من القضاة اللي هو الفصل أي اللي هو الاختصاصات اللي هو القضاء الجزائي، القضاء العمالي، القضاء الحقوقي، قضاء الحقوق الشخصية، الأحوال الشخصية، قضاء التنفيذ، كل هذه الأشياء. مثل المرأة أو الإنهاءات في المحكمة الآن من 1 ذي القعدة الأسبوع الجاي لا أحد يروح لمحكمة الرياض العامة، اللي يبغى يثبت أنا نعرف اللي يبغى يثبت مثلا حصر ورثة أو إعالة أو وقف، بيثبت له وقف يسمونها الإنهاءات، بطرف واحد بس ما فيها طرفين. إنهاء يريد أن ينهي، يريد أن يثبت حقه، فما من أول كانوا يستقبلون في المحكمة العامة، يجون المحكمة العامة ويبدون يأخذون سنة، أجي أنا المثبت أو المنهي، أنا المنهي الآن معي شاهدين ومزكين، إن 5 الآن، تخيل 5 سيارات جت للمحكمة على أساس يمشون بس نصف ساعة. كم من السيارات، كم من الناس، كم من الزحام. الآن هذه الإنهاءات انتهت من محكمة الرياض، كلها الآن اتجهت وبدأت وباشرت في شرق الرياض عند مخرج 13 في محكمة كاملة هناك اسمها محكمة الإنهاءات في رأسها الشيخ سليمان الفارس. هناك تفرغ لها قضاة يستقبلون الناس وعلى طول مباشرة، ما يحتاج مواعيد ولا شيء، تجي على طول يعطونك صكك وتوكل على الله. بالكثير أعطاك موعد وزاد عليه بالضبط يوم يومين أسبوع بالكثير، وأنت ماخذ صكك وتنتهي. هذا خففت عبء على المحكمة العامة من جميع النواحي. من جميع النواحي. وأيضا قضايا مشايخ صاروا عندك جانب آخر أيضا سيبدأ مع 1 محرم، القضاء الجزائي. شكلت الآن 3 دوائر، كل دائرة فيها 3 قضاة للمشتركات يسمونها، 9 قضاة فرغوا الآن في المحكمة العامة للقضاء الجزائي. القضاء الجزائي اللي هي شغلنا اللي هيئة التحقيق والإعلام المجرمين، اللي هم السراق والمخدرات والزنات وغيرهم من اللي عندهم جرائم جنائية. من أول أيضا كان القاضي تخيل أن القاضي شيخ عالم وجاي من الساعة 8 الصبح إلى الساعة 2 الدار. نعم. عندك 12 جلسة، الجلسة الأولى حقوقية. نعم. بين شركة وبين شخص. نعم. هذا يطلبون مبلغ 1,000,000 ريال و2,000,000 وسدد ما سدد وكذا، ثم انطلعوا خلوا عليك امرأة مع زوجها، حضانة وما حضانة، هذا ولدي لا مو بولدي، عطنا ولد من الحضانة أحق بالحضانة، واسمع النفسيات والصراخ وغيره. ثم يطلع ثم يدخلون يجيبون لهم مكلبشين مخدرات
مدعي عام وما مدعي عام، وهذا يا شيخ هربوا لهم 100 كيلو حشيش، نريد ان يقتص منهم وان يقتلوا، ثم يطلعون يدخل. تخيلوا وش هالنفسيه وش هالعقليه الدقائق. اشكال والوان. الان لا، الشيخ لا ما يدخل عليه الا يعني هذا الاختصاصات اللي اشرنا اليه في نظام القضاء، يدخل عليه فقط الاحوال الشخصيه اللي حضانه، نفقه، طلاق، خلع، عضل، غير الاشياء اللي حول البيت وما البيت، الاحوال الشخصيه بس. كذا انك يصير الشيخ صافي اكثر. وما يلحقها ايضا امور ماليه الماليه هذه غير. لا اذا صارت مرتبطه، قضيه مرتبطه، اي اذا صارت مرتبطه عاد يجعلونها، اي يجعلونها. لكن اذا كانت منفصله، لكن هي شوف ترى فيها ميزه اللي هي انه القاضي ما عاد يصير له تخصص معين، تلقاه يبحث في كل شيء. هذه ترى تنمي الثقافه، لكن مشكلتها انه القضاة مشغولين، واذا طلع على سمت ما هم يروح يبحث ولا تعبان يبغى بس وقته يرتاح. لكن التخصص خلاص بيخدمه حتى تكون امور دقيقه وسريعه. احسنت وهذا اللي نؤمله ان شاء الله تعالى في المرحله القادمه. شوف الان عندك الان كتابه العدل صار الان تصلح وكاله كل شيء وانت في البيت تروحون بس رسلمك على طول، يطلعون لك ويتاكدون من اثباتك وكذا وهم باسمك. اول تروح طيب كذا. الشيخ لا حقوق مثبته نص قطعه وهي مثبته ودون يراجع ديوان الموارد. حقوق تبع وزارات الحكومه، اي يريد ان يشتكي الجانب الحكومي او الشركه المثبته يتجه الى ديوان المظالم. يتجه الى ديوان المظالم وينهي. وديوان المظالم هو ديوان قضاء اداري يسمونه، هو قضاء اداري. حتى في بعض الاختصاصات الجزائيه ستنتقل الى القضاء الجزائي مثل الرشوه مثل التزوير غير، الان ستنتقل. نعم. يطالبون كثير ببرنامج حقيقة تشكيل المجتمع يعني آلية الوصول إلى قضايا. صح. وفي موجود في بعض البرامج، لكن الجمعية لم تتبنى شيء حتى الآن رسمي، وهو مناقش الآن في مجلس الإدارة عند المشايخ أن يكون الحمد لله نجاح حقيقة برنامج إذاعي. أنا نيابة عن الأستاذ عبد العزيز العريفي ومحمد ندعوكم في قناة بداية اللي هي برنامج. قناة بداية لها جمهورها لأن الناس حقيقة يعني أنا لاحظت تفاعلهم يعني فعلا ما هم عارفين يعني قد يترك حقه لأن ما عاد يصل القاضي. بعدين هم شوف حتى الآن معلومة حتى مثلا لا بد تطبق قناة. شوف اليوم اللي هم مسألة يوتيوب حقهم. اي نعم احسن. يعلمونهم كل شيء ولا عرفوا. لازم يدي الشيء يطبقها امامهم شوي شوي سووا كذا سووا خطوات. هي خطوات. المعهد العالي للقضاء عندهم تجربه جميله. المعهد العالي اسمهم شيء، عندهم شيء فوق تدريب للقضاة اسمها المحكمه الصوريه. محكمه صوريه فيها قاضي فيها منصه. هذا برنامج ممكن انتم بما انكم من الواقع برنامج الواقع ممكن يكون هناك برنامج اسمه المحكمه الصوريه، وبرنامج يصير له منصه وبالفعل ياتي ناس متخصصين محامين قضاة متخصصين ياتون ويبدا يقول والله اليوم عندنا قضيه حقوقيه. تخيل انت المشاهد او المشاهده عندك قضيه كيف تاخذ حقك؟ الان اسمع ترى في امريكا مو هذه اسمعنا الان امامنا تطبيق عملي لاخذ حقك بالطريقه النظاميه. ياتي شخص ويقدم بموجب الماده كذا في نظام كذا بموجب قول الله جل وعلا كذا. التطبيق اللي مثل ما فعل عثمان رضي الله عنه. احسنت. اذا كانت قضيتك هكذا فانت تحتاجين 1 2 3. هذا الشيخ سعد يجيبونها كانها الان كان في مشهد. صحيح. هذا اللي في الذهن بيصل للذهن بسرعه خاصه عامه الناس. صدقت. جميلة جدا. ولعل الله عز وجل يصير نطرحها ان شاء الله على المشايخ. نطرحها على المشايخ ويصير ان شاء الله. لا خاصة يعني من الاشياء الجميلة ان المادة الاصلية موجودة عندنا. برنامج قضائيات عندنا الان 93 حلقة جاهزة. فهذه ممكن بما انها مستمع على قولتهم اذاعية ممكن نقلبها الى واقعية وتصير مشاهدة باذن الله تعالى نمطية في قناتكم المباركة باذن الله تعالى. الجمعية حقيقة تؤمل أنها تتوسع تفتح فروع. صدر قرار أيضا في مجلس الإدارة الأخير بافتتاح فرع في الشرقية وسيفتح لها إن شاء الله فرع أيضا في الغربية. فروعها ستكون في الجامعات المتخصصة. أيضا سيكون هناك ملتقيات. عندنا ملتقى في شهر 1 القادم محرم، ملتقى الأوقاف بالتعاون مع الغرفة التجارية بالرياض.
وكرسي الأوقاف، كرسي بن دايد أيضا الأوقاف. سيكون ملتقى كبير سيرعاه وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد. الجمعية هي الذراع العلمي أو الراعي العلمي لهذا الملتقى. ونؤمل بإذن الله تعالى في الجمعية من الأشياء المهمة أيضا أنها تقوم بكيانها وتقدم من خلال، يعني هي المكان الوحيد الذي يجمع هؤلاء 5 أصناف. يعني ما في مكان يجمع القاضي والمحامي كاتب العدل والمدعي العام والمحقق وعضو هيئة التدريس في الجامعة إلا الجمعية القضائية. هي تجمع، هي تجمعها، ونسأل الله عز وجل أن يعني يعين وأن يبارك. عندنا من الأشياء الجميلة أيضا الجمعية عندنا أعضاء شرف حقيقة نفخر بهم ونفرح بهم. على رأسهم سماحة المفتي الشيخ عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله، الشيخ صالح الحميد، معالي وزير العدل الشيخ الدكتور محمد العيسى، الشيخ صالح الحميد، معالي الشيخ صالح الحميد، مجموعة الشيخ عبد العزيز النصار رئيس ديوان المظالم، الشيخ عبد العزيز الكلية، عبد الرحمن الكلية رئيس المحكمة العليا سابقا، وغيرهم من المشايخ. عندنا أيضا سمو الأمير الدكتور محمد بن سلمان مستشار خادم الحرمين الشريفين وهو رئيس فريق التحكيم السعودي، أيضا جزاه الله خير معنا وداعم. عندنا أيضا هو شخص حقيقة مؤثر معالي الشيخ الدكتور عبد الله آل الشيخ رئيس الشورى وهو وزير العدل سابقا أيضا، وغيره من المشايخ. كوكبة يعني حقيقة رائعة ضمها هذا التقرير أيضا من المشايخ والفضلاء اللي يدعمون الجمعية بجاههم بمالهم، يرعون يقفون مع الجمعية، لأنك أنت محتاج كجمعية وناشئة تحتاج إلى مثل هؤلاء أن يقفوا معك. وزارة العدل جزاهم الله خير بيننا وبينهم تعاون، مجلس الأعلى للقضاء وغيرها من الجهات العدلية. أسأل الله عز وجل أن يبارك يعني وأن يطرح فيما يقدم ويقدم المشايخ خير وبركة حقيقة. والجانب القضائي كما يقول الشيخ صالح الحصين رحمه الله كلمة جميلة تكتب بماء الذهب. الشيخ صالح وهو شخص متخصص ترى في جانب النظام يقول القضاء عرض الدولة. يقول في كل دولة جميل القضاء عرض الدولة، فإذا انتهك أعظم شيء يملك الإنسان عرضه وشرفه، فإذا انتهك القضاء انتهك عرضه. صارت الناس ما تثق في قضائك، الدول ما تثق في قضائك، تحس ان قضائك مخترق، انه والله غير نزيه، انه والله في فساد اداري وفي فساد الان تجد الناس هنا مشكله كبيره. ولذلك عنايه الدوله على راسهم ولي امرنا خادم الحرمين وغيره يعتنون بهذا الجانب، دعم خادم الحرمين في مشروع عدل، مشروع كبير ل7 مليارات ضخت في هذه المنشاه القضائيه كلها لكي يعني تعزز وتدعم الجانب القضائي. لكن عاد الواقع يحتاج حقيقة إلى صبر وإلى أسأل الله عز وجل أن يبارك يعني. وجمعية جيتها في الوقت لها 2 أو 3 سنوات جاءت في وقت أيضا تطوير القضاء، فيه جزء من هذا التطوير، جزء من هذا التطوير. مجلس الشورى في اجتماعه في شهر 6 أو 5 الماضي في إحدى اجتماعاته عرض تقرير هيئة التحقيق والإدعاء، يقول يعرضون تقارير يناقشون المسؤولين فيها. فعرضوا تقرير هيئة التحقيق والإدعاء مسيرتها مدة عام، فأكدوا وكانت من توصيات المجلس الشورى أن يكون هناك ارتباط علمي وتوقيع مذكرات تفاهم مع الجهات العلمية البحثية، مع مراكز الأبحاث. ولا شك أن الجمعية هي جزء مهم جدا، خاصة أنها تضم يعني نخبة كبيرة حقيقة. أن عندنا معهد بالحال، معهد العالي للقضاء، أعداد كبيرة جدا من الباحثين، ماجستير ودكتوراه، منقولات ومشايخ ومحامين وغيرهم. هؤلاء يعتبرون مرجع علمي. لا حساب في تويتر شيء؟ لا حساب في تويتر، لو إنسان كتب اسمه قضاء مباشرة جمعية قضاء يطلع له أول حساب. أيضا موقع الإنترنت، الإخوة والأخوات اللي يشاهدوننا الآن إذا أرادوا برنامج قضائيات 80 حلقة هذه أو 93 الآن، لكن 80 هذه رفعت كلها على الموقع على الإنترنت مباشرة، يدخل يسمع الحلقة الأولى والحلقة الثانية والحلقة الثالثة عنونة مباشرة كلها. ما أدري عن هذه معنونة أو لا أذكر الآن، لكنها منزلة كلها 80 حلقة. عنوان ممكن. موضوع يمر على ذلك. شروط العضوية في الجمعية عندكم يا شيخ؟ شروط العضوية مثل ما قلت أن يكون أحد أصحاب الصفة اللي ذكرتهم قبل قليل، إما قاضي أو محامي أو كاتب عدل أو عضو هيئة التدريس الجامعة في قسم الفقه وأصولها والقضاء أو عضو هيئة التحقيق والإدعاء العام.
أو من له اهتمام بالشأن القضائي، يعني له دورات تدريبية، له مؤتمرات حضرها، كتب قضائية، فهذا نقبله. أبرز المميزات اللي أبرز مميزات مثل ما قلنا هذا النتاج العلمي يصل أول بأول، الأبحاث تصل أول بأول. هناك عندنا مؤتمرات يرشح لها يكون لها أسبقية. هناك الآن اتفاقيات كما ذكرت مع جامعات مع غيرها، فهم سيكونون يمثلون. الدورات التدريبية سيكون أيضا لهم خصومات فيها أكثر من غيرهم وغيرها. أنا أقول هو المزية اللي عندنا حقيقة نراهن عليها المزية العلمية. المزية العلمية التي هي أصلا هي جمعية علمية قضائية متخصصة وتفيد الناس. وفي البداية والنهاية نحن نريد أن نضيف إضافة إلى القضاء الشرعي. كان من الأشياء اللي أثار لنا سمو الأمير الدكتور محمد بن سلمان مستشار خادم الحرمين عندما زرناه في بيته كي نعطيه العضوية الشرعية، أشار نقطة هو رئيس فريق التحكيم الدولي السعودي، هو اللي يمثل دولة فريق التحكيم. قال نريد، يعني حتى قال اللفظ، قال نريد أن نصدر القضاء الشرعي عندنا إلى العالم، إلى أفريقيا، إلى أوروبا. هناك محاكم شرعية في أوروبا، تعرفون بين الجالية الإسلامية في محاكم، في أفريقيا في، فهم ما عندهم تجربة أمامهم. عندما أنت يا جمعية قضائية تجهز لي دراسة إجراءات قضائية شرعية نبدأ نصدرها هنا وهنا، لا شك أنها ستكون إضافة جيدة. الأخوات اللي يبغون يتواصلون مع الجمعية، هل في قسم نسائي في الجمعية؟ لا ما في قسم نسائي، لكن يتواصلون عبر تويتر أو عبر الجوال حق الجمعية. عندنا جوال الجمعية نعم 0538 999 887 والرقم الثاني أبدأ 76 والثاني نفس الرقم بس بداية اللي هو هالرقمين هذا الرقمين. لكن هذا اللي يرد عليهم هذا يرد عليهم أمانة الجمعية. نحن الآن اللي صار عندها مشكلة أو شيء، نحن لا نستقبل الآن هذا الشيء، نستقبل في برنامج قضائيات. عندنا برنامج قضائيات في آخره عندنا 3 أجزاء في برنامج قضائيات. لو استمعتم إليه، القسم الأول قسم للضيف، موضوع اللي سيتكلم عنه لمدة تقريبا ربع ساعة. نتكلم عن موضوع مثلا العقود التجارية مثلا في المحاكم أو غيرها من أي موضوع، الحضانة، النفقة وغيره. القسم الثاني تغريدات صوتية، اللي هي فواصل صوتية قصيرة كقواعد قضائية، أخطاء قضائية، مفاهيم خاطئة. فقط ولا صوت صورة عندكم؟ صوت. لو حطيتوا صورة لا، لأنها ممكن نعطيكم فواصل. ممكن نعطيكم فواصل بإذن الله تعالى، يعني ننشئ لنا فواصل مرئية. أخيرا القسم الأخير إجابة على أسئلة المستمعين. تجينا أسئلة عبر تويتر، عبر الإيميل، عبر الجوال، أيضا رسائل الجوال، فنعرضها على الضيف. يقول هذا السؤال، يعني مثلا جانا شخص مثلا سأل سؤال: أنا ولدي مسجون في قضية ولا أطلق سراحة، وأنا جاي بكفالة وأبغى يطلق سراحة، كيف يطلق سراحة؟ هل كل قضية يسجن فيها الإنسان أو في شيء اسمه إطلاق بالكفالة؟ أن عندنا في الجانب الجنائي القضائي أن عندنا الأصل أن الإنسان لا يسجن، أن السجن هو الأصل. أصل الإنسان يحاكم بعد صدور الحكم، إما أن يحكم عليه بالسجن أو الجلد أو أيا كان أو البراءة أو غيره. طيب قبل كيف تسجنون؟ عندنا نظام أو عندنا قرار اسمه القرار الوزاري رقم 1900 هذا حدد 15 قضية ونوع من الجريمة يوقف فيها الإنسان. يعني مثلا إطلاق النار حتى لو في الزواجات، طيب خلاص يوقف، لا يطلق أبدا حتى يحاكم. يعني دخول المنازل لغرض سيء، إنسان واحد طب بيتك، هذا يوقف حتى لو تنازلت عنه، حتى لو تتنازل يوقف حتى يحاكم، حتى يحال المحكمة ويحكم عليه الشيء. وغيرها 15 جريمة عندنا. هذا عندما يسألنا السائل يقول أنا نقول كم ولدك؟ هذا 15 هذا من ضمنها فلم يطلق صراحة، لا يطلق صراحة بالكفالة. لكن إذا كان تذكرون له القضايا 15 ذكرناها كذا. هذا جيد عشان واحد، لكن لا نذكر ولا هو يبيعلكم قضيته بتشوفي مع زي الفحص. نعم. يراجع إنسان نفس قضية ولدها من ضمنها يقول خلاص خلوه بس ما نتطلع. إذا قال لا والله من ضمنها لك حق إنك تقدم ويطلق صراحة. عندنا في هيئة التحقيق حقيقة إنجاز سريع في القضايا في عدم إطلاق السراح. عندنا رقابة اسمها دائرة الرقابة على السجون وتنفيذ الأحكام. عندنا محققين يفتشون على السجون، يجون يدخلون السجون
ياخذ الكشف، يحضر السجن، فلان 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 فلان، اللي يسمع اسمه يروح يمين، يروحون يمين، يبقى ناس ما يسمعون اسمه، ليش هذا؟ ليس اسمه في الكشف. وش جابكم انتم فيه؟ يقول والله مدخلين كذا. هنا تاتي المحاسبه للشخص اللي اوقفهم. جميع من يدخل السجن يجب ان يوقع في الكشف، ويجب ان يكون لمن يستحق الايقاف. لمن يستحق الشروط، تنطبق عليه الشروط. اللي ما تنطبق عليه الشروط هنا تاتي المساءله، ليش انت موقفه؟ لكن من الطرائف كنت مفتش في القصيم عام 1422 23، كنت افتش على السجون جولات في الليل وفي النهار وتنفيذ الاحكام. اذا جت الاحكام الان قضايا القطع، قضايا القتل، قضايا الجلد، لابد يحضر عضو هيئه التحقيق كلجنه ويرأس عضو هيئه التحقيق والإعلام. فجيت في الدوريات الامنيه عندهم توقيف، هذا كلام قديم. دخلت فلفت انتباهي واحد شاب يعني عمره يمكن 17 سنه أو 16 سنه، حدث. هذا خطأ انه يوقف هنا، هذا المفروض يوقف في دار الاحداث، دار الملاحظه. فسالت الاخ المسؤول فابتسم، قال والله شوف انت في شيابك هو داخل ما له ولا 10 دقائق، حتى شبه عند الباب ما دخلناه جوا، قاعدين عند هذا ابوه جاء وقال الولد ده اشرب، يطلع مع عيال الحاره ويفحطون اي ابغاكم تأدبونه بس دخلوا التوقيف له ساعه. وقت هالساعه ذي جايه المفتش. فيصير، لكن الحمد لله مثل هذه خفت كثير. لكن الان احيانا بعض الناس يوقف له قريب ابن ولا يكون ما هو ضمن الاشياء التي توجب التوقيف، وهذا موجود. يجي يكون قبضه مثلا بعد المغرب ويودع في السن الشرطه. الان كيف يتواصل مع الهيئه؟ مع هيئه التحقيق. عندنا مكتب اسمه مكتب اتصال 24 ساعه. حتى لو كان في محافظه الليل. لا قصدي انا في محافظه وهذا وين وش اتصل؟ في غير المملكه؟ يعني مثلا في مزاحميه. مثلا في مزاحميه. وقف في الشرطه. المزاحميه المفترض عندهم مكتب اتصال. عندهم مناوب. لكن هل هذا موجود في كل جميع الفروع. جميع الفروع عندنا شيء اسمه مناوب، لان تحصل قضايا كبيره. تحصل قضايا قتل، تحصل قضايا سرقه خطف، قضايا سلب، قضايا كبيره هذه تستوجب ان ينتقل في الساعه الان، ما تقول لي والله بكره اصلا، الرجال مقتول الان. ما يصح تقول بكره الان. فعندنا يوميا شخص مناوب، يصير مناوبات بين الزملاء، مناوبات بين الزملاء. وفي عندنا في الرياض، طبعا الرياض عندنا مكتب اسمه مكتب اتصال، مكتب تنسيق 24 ساعه. 24 ساعه. لكن ما يكون مثلا في الرياض مناوب يرتبط مع المحافظات. هذه في القضايا الكبيره مره اللي يحتاج فيها ان يتصل برئيس الفرع مباشره او بمكتب التنسيق. لكن الاصل يكتفى به. مثلا ما وجدت حد في الفرع، في المحافظه ما وجدت حد. ايه. وكيف ما وش اسمه؟ تتواصل مع فرع الرياض مباشره. عندهم مثلا عندك الان الهيئات. عندهم مناوب، هذا الله يسلمك لو ما ردوا عليه يرتبط معه، هذا عارف التليفونات. احسنت. هذا من احسنت. هذا عندنا الان التليفون موجود، حتى لو تروح لشرطه المزاحميه او اي شرطه من شرطه المناطق والمحافظات والمراكز عندها رقم غرفه الاتصال. نعم. غرفه الاتصال. احنا قبل لا تجي كان عليه عندنا موضوع نتكلم فيه. اي قطعنا. لا انتظر. جزاك الله. جزاك الله خير. دريتنا حقيقه في جزاك الله خير. يعني الجانب هذا، وان كان عندنا عجز حقيقي كبير جدا في ان الناس يفهمون حقوقهم. صحيح. ونقول الجمعيه توها ولوده، هو بنيه صغيره ولكنها ان شاء الله ستكبر ويكون لها ان شاء الله ابناء وحفده هنا وهناك، وهذه بوادر الان شديه عند ولد ان شاء الله طارق. اهم شيء الزوج يكون من الصالحين ان شاء الله. مش الازواج معددين واجد، مجلس الاداره 9. فان شاء الله نؤمن حقيقه، وبدعم يعني الجهات القضائيه ودعم المسؤولين سيكون لها انطلاقه كبيره، والناس تنتظر منها شيء كبير حقيقه. تنتظر، وان شاء الله المشايخ ايضا القائمين عليها سواء مجلس اداره او اعضاء الجمعيه 645 هؤلاء حقيقه عندهم تفاني، عندهم حرص، عندهم يعني يريدون ان يشاركوا، يريدون ان يقدموا. والله عندنا محامين بفضل الله عز وجل، عندنا قضاة، عندنا محققين، عندنا مدعين، عندنا كتاب عدل، يعني نفخر بهم ونفرح. المحامين كلنا نتوقع النظره الماديه الصرفه عليه، انه ما يشتغل مثل الماكينه، دراهم يطلع لك. لا والله وجدنا حقيقه بدون ما اذكر اسماء حقيقه
وجدنا من يقول ترى مكتبي بين ايديكم، جزاهم الله تبغون استشارات حولوا لي ناس، بلاش لله، بس خلوهم عن طريقكم انتم من طريق الجمعيه، اذا من بيجي عن طريقكم ترى من الان مجانا. طيب يا شيخ المتقاعدين اللي لهم في الاصناف السته اي مثل القضاة مثلا متقاعد، قاضي متقاعد، كاتب عدل متقاعد، كيف لأن المحامي ما يتقاعد ويبغى يكون يعني يواصل ابدا يعني اذا كان في احد يستمع لنا الان ويشاهدنا حقيقه ابد يتواصل معنا في الجمعيه مقرها في المعهد العالي في الدور الثاني، المعهد العالي للقضاء في الدور الثاني يوميا من يوم الاحد الى يوم الخميس من الساعه 8 للساعه 2. او يتواصل عن طريق الانترنت او الانترنت يرسل لنا مباشره الاخوه جزاهم الله خير يتواصل بالسؤال على المعلومات يصل الينا مثل هذا الجديد. مثل ما ذكرت المتقاعد عنده ثروه كبيره جدا من المعلومات، ممكن يفيد عنده فراغ. اي فانا ممكن نسلمه لجنه، نسلمه يصير عضو معنا فاعل، حتى ممكن وظيفه. أن الجمعيه حقيقه تستقطب مثل هؤلاء وتحرص عليهم لانهم مكسب منجم. ما في منجم التليفون اللي الرقم الثاني وش كيف يتواصلون معه؟ يتصل مباشره عندنا في اوقات الدوام، في غير اوقات الدوام يرسل رساله يتصلون عليه الاخوه مباشره، يتصلون عليه الاخوه باذن الله. اوقات الدوام اللي هو الرسمي الدوام الرسمي من 8 الى 2. خلوا يا عيال يعني تقولون من انتم خير البركه. انتم خير البركه. طبعا هذا البرنامج مو بعيد عن الانتهاء بس عندك الغاز فقهيه يمكن. يعني البرنامج مو بعيد عن الختام، لكن قبل يسالونك يا شيخ علي يقول متى تقوم الساعه؟ خلاص الرسول ما يعلم بها ولا جبريل. ماذا اعتدت الله يعني شايف الاحداث في اليومين وشايف الشام صاير فيه وشايف المضبوط. الشام هو اول مره يصير فيه. اقول احداث وفتن مره، لكن تنزيلها على الواقع يحتاج الى اهل العلم المعروفين، ايضا من ناحيه صحه الحديث، من ناحيه ربطها بالواقع، من ناحيه هي الامر بس كله فغلوا. هذول كل حديث يشوفونه ياخذونه يطبقون على الواقع. مثل ما قلت الان ان هذه اقدار الله عز وجل كتبها. بحيرة طبيعية جفت يا شيخ. جفت كم مره ترى. عجيب. بحيرة طبيعية. هذا مذكور سيقف عليها ياجوج وماجوج. ويشربون ماءها ويمر الاخير ويجب الماء يطلعون. توهم. هي شوف هي صحيح من علامات خروج الدجال، لكن ليس المقصود هي نضبت، لكن قد تعود مرة أخرى. وهي كم مرة ترى نضبت ورجعت، لكن وش المراد؟ مثل فتح القدس، فتح على عهد عمر صلاح الدين، وإن شاء الله يفتح أي فتح يراد به. مشكلة الناس الآن أنه يربط الحدث بشيء معين ثم يحكم عليه. ثم يا شيخ وظيف يعني الشيخ جزاه الله خير، ايضا عندما سئل هذا السؤال من ايش سلم؟ قال متى الساعه؟ ما عددت لا. العلم وش عددت ولا تركز؟ العلم صحيح بلا شك. اما مرة ثانية بالنسبة للزلزال جدة، الزلازل ما يتوقعها البشر، ما يتوقع احد. الزلازل ما تتوقعها يعني لا جزء الا قبل وقوعها بشيء بسيط جدا يصير. اما واحد يقول لكم قبلها بشهر ولا شهرين ولا سنة ولا سنتين، هذا غير صحيح. والزلازل ليس لها علاقة بالاعاصير، الا كان لكم علاقة بالمريخ، كان لكم من احسن في المريخ ولا اراضي ولا ممتلكات، يعني شيء يستحيل هذا الكلام ابدا. يا شيخ يعني برضه نرجع على كثير من الناس ينشر المعلومات ويقول والله انا بنشرها مثل غيري. انا كل شيء قلنا احد الكذابين الكاذبين هو بالنسبه لرسل من فعل من الناس تفعل مثل هذا مصيبه، والتي يفعل مثل الناس الخير. يعني الان ما ينشرون عبر وسائل الان واتساب وغيره، في واحد عارف ما يرسل يمكن 99% و9 من 10 او اكثر بعد كلها احاديث موضوعه. ما في حديث واحد صحيح. شكله بيحذر الناس ولا كذا؟ مسكين والله يجي ويقول، وبعدين يذكرون عشان يقول جرب الله يكرمكم وستعلم الصدق ما اقول. وانشر بدل لا تنشر سياتيك الضرر. وهو شوف سبحان الله العظيم احيانا هاي ترى مهمه. احيانا قد يفعل الانسان ما امر به. يقول جرب الدعاء طبعا مخترع واحيانا مخالف السنه، احيانا
يقول جرب هذا الدعاء وسترى بيديك رزق. اي يروح المسكين احيانا يجربه ويطبقه بيديه رزق. فتنه. يقول يصدق هذا صادق، هذا صادق، الصدق واحد. الله يصلح، رجع ان شاء الله. يقول انا ادعو يا الله يا الله وفي سجود. فجاء واحد قال شوف الله عز وجل لن يستجيب لك الا تجعل بينك وبين واصل. امنت اي بالله. والله. قال قل يا فلان يا فلان، طب من الاولياء ولا من يقول انا ما اسمع. قال جرب بتشوف. يقول جرب في يوم وجرب. سبحان الله ويعطيني شيء من الرزق. يقولوا صار عليه فتنه. أعوذ بالله. يقول بعدين جرب ثاني مرة ثالث مرة عجل. فأحيانا حتى الفقهاء لما ذكروا اللي هو مسألة الاستسقاء، إذا كان مثلا عندنا أهل كتاب وأهل ذمة وهم ساكنين عندنا مثلا في البلد وهم في مناطق صار فيها جفاف، قالوا لنا نبغى نستسقي. أهل الكتاب ذول لهم الحق من يستسقون لأن الدعاء والتضرع هذا حتى ابليس ما دعا والكفار يركبوا الفلك والاستجابه لهم ينتبهون. ترى ليست من افراد توحيد الالوهيه، من افراد توحيد الربوبيه، لان قد يدعو فيستجيب له لان الله عز وجل تكفل برزقه، هو من افراد الربوبيه. يقول الفقهاء انهم لا يمنعون اذا بغوا يستسقوا لكن لا يخص لهم يوم وحده، انما يضرب لهم يوم مع المسلمين. اذا كان مثلا القحط صار بالبلد نفس الكل يوم الاثنين والجمعه نقول خلاص انتم في شرط حلكم ان اصلي. وش السبب؟ لان احيانا سبحان الله من نستسقي يوم الاثنين ما جاء شيء، الله عز وجل حكمة بالغة. هذول استسقوا يوم الاربعاء بعد ساعة 3 ساعات جرب الطواف. يجي بعض الناس اللي ما يجي فتنه يقول ما نزل مطر بدعاء ولا يعني بسبب انهم على حق. فالشريعه جاءت بسد كل باب وطريق يفضي الى الشك في الشريعه او التردد او الطعن فيها. مثل ما الله يصلح عقول المطلوب احيانا ياخذ الحديث الضعيف ولا الموضوع ولا طيب وين فتاوى العلماء المعروفين؟ وين الاحاديث الصحيحه؟ يعني في احاديث موجوده في الصحيحين البخاري ومسلم لو نقلتها، لكن لا تنقلها وتجيك المصيبه الاخرى وهي انه ينزلها على الاحداث. مو صح. مثل ما ذكرت على السفياني ابي واحد الف الكتاب وجاء كلام طويل عنه صدام حسين جزم قال هو قال الامه كذا والبلد كذا. يوم قتل قال طيب هذا قتل، قال ما قتل هذا شبيه اما هو موجود وسيفهم. وش تسوي مشكله هذا صح. عنده طيب يا شيخ مثلا الاستسقاء مثلا احنا مثلا مثلا جار على الشمال ربيع قمطان ونار وسطى ونار ما وجاء امر استسقاء. احنا ما نسوي استسقوا ودعون نرجع معه ربعي هذا قال الجزء انا قال ما جابه كيف قال كل شيء حياه واحد من هذا بعض الامور تحط على كمر يومين اكيد لو نطيبهم ما انا مشاركه انا السفر حصل استسقى من الرجال شيء تنام يورا ربيع هنا شمال ربيع حطت حالي هذه يوم خلصوا قالوا هم تخبروا يقولون عماته ويقرب الكوت والله هم ما قالوا شيء قالوا انت والله انا قاعد عباد ايضا شيء بالنسبه للاحاديث الموضوع او الضعيفه، انا اقول الان الحمد لله الخدمه الالكترونيه خدمت كثير. هناك الان في مواقع وفيه الان تطبيقات في الجوالات تدخل جزء من الحديث كلمه او كلمتين يجيب لك الحديث هل هو صحيح هل هو ضعيف هل هو موضوع. عندما تتاكد خلاص يعني في موقع اسمه الدرر السنيه هذا المشكله يعني سهل التعامل معه يدخل الانسان له بسهوله. المشكله التقنيه ما استفادوا من هذا كل فائده. وبعضهم اصلا يجي الحديث يقول كلمه والله يختلف لو قلت قال موضوع. انا مره كلمني واحد وسالني سؤال وجاوبته. كان سالت الشيخ صالح فوزان قال كذا، قلت له استنى قال بتاكد. كنت اتاكد من على الشيخ صالح فوزان
هذا الشيخ فبعض الناس سبحان الله عنده شيء معين في ذهنه أو قناعات معينة أو قناعات معينة، خلاص إذا أول حديث يرى في الصحيح لازم يروح يسأل، إذا راح يسأل أهل العلم ولا يسأل لا بأس، لكن المشكلة إذا صار يأخذ من تويتر ولا يأخذ من ناس مجهولين وناس، هذه مصيبة. لكن شيخ الأصل في الاستفتاء المشايخ أن يكتفى بواحد ممن يرضاه دينه ويثق فيه في علمه ولا يتنقل بينها؟ لا، إذا أن استفتى من يكتفي. إلا إذا صار ما فهم مثلا أو، لكن الأصل إنه ما يروح يتنقل، لأن بعضهم يستفتي ثم الفتوى يبغى والله قال ما عنده إشكال كذا هذا، ولو بكرة تشدد الشيخ سعد رجعت هذا مش صار ينتقي. أنا بهالمناسبة سبحان الله على الانتقاء يسألوني بعض الأخوان هو هذا موجه يا شيخ، يقول الشيخ علي اشتغل أو لازم الشيخ بن باز 18 سنة أو حوالينه، يبغون يا شيخ رأي الشيخ بن باز في الإخوان المسلمين بصراحة. طبعا الشيخ ما هو الشيخ كان مواجد فيه. إيه. كلام كثير. إيه. خلاص. الشيخ أحيانا قد يثني عليهم بما عندهم. وهذا ترى مسلك شرعي. يعني لأجل تأليف. هل هم من أهل السنة والجماعة؟ ها؟ ليس من السنة. لا ليس من السنة والجماعة. على منهج السلف لا. هم تراهم حزب سياسي. ليس حزب يعني مبني على عقيدة ولا على لا. هم أهم شيء الوصول للحكم بأي طريقة والتحالف مع أي، لكن شوف في بعض الأحداث ما ودك تتواضع. يعني من باب السياسة الشرعية أحيانا مثل ما قال الشيخ الله يغفر له لما شبع الواحد من الإخوان حق تركيا، قال بعض الإخوان يا شيخ إن الإخوان قالوا هو خير على الأقل من الشيوعيين. فبعض الأمور أحيانا قد يثنى عليه في جانب في وقت أو في حال، وهذا اللي يسميها العلماء اللي هو مثلا الإثبات أو التوثيق المقيد. فإذا يسألك واحد أو التضعيف أيضا المقيد، يقول والله فلان وفلان وش رأيك فيها؟ أقول فلان أوثق من فلان، هم كلهم ما هم ثقات، لكن هذا يسمونه مدح أو الإثبات المقيد. لكن لو قلت له وش رأيك في ذا ما في خير، وذا هذا أحسن من شوي. لكن لما يقول أثبت منه أو أوثق منه ليس على الإطلاق، أو فلان وفلان أيهما يعني أضع من الآخر يعني في الحكم، فلان أضع، هذا مقيد. فالكلام لا يؤخذ على الإطلاق. قد تجد أحيانا حتى كلام فتاوى العلماء فيه، قد أحيانا تجد بعض الأشياء تخالف فتاواهم الأخرى وهي ما فيها مخالف، لكن جاءت في كلام أو في حال أو في وقت، وهذا جاء في وقت. على كل حال الشيخ الكلام كثير فيهم، لكن الشيخ يقول عندهم يعني من ناحية التوجه في بعض الأمور جيد، لكن الأمور الأخرى قصروا فيها وهي أهم لمسائل العقيدة، مسائل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. بل بعضهم لما هدم بعض القبور في بعض البلدان ورجعوا بنوهم بنفسهم علشان يقول ما نحدث فتنة. أي فتنة أعظم من الشرك ووسائل الشرك. المشكلة الأحزاب هذه هي اللي والله شغلت أمور المسلمين، فرق الحزب الفلاني والحزب الفلاني. والآن الله يسلمك الآن صار الآن يصنفون الناس ما هو على تأصيل العلمي، يصنفك على الظن وأحيانا الشم. صح. إذا شمك شيء بس يعني نظرة جلسة. الآن لو تتكلم عن حقوق ولي الأمر قالوا هذا جانب. صحيح. لو تتكلم الله يسلمك عن تنقل عن سيد قطب مثلا قالوا هذا قطبي إخواني. مع أن الشيخ صاحب الوزن قد نقل عن سيد قطب. النقل لا يعني أن الإنسان أنه يحتج به ولا أنه يوافق بكل شيء. أحيانا ولهذا نقل حتى شيخ الإسلام نقل عن بعض المخالفين، نقل عن بعض المعتزلة، بعض الأشاعرة. هل معنى هذا أنه الأمور تحتاج إلى تطبيق الأمة بها الصورة؟ هذه خدمة لأعداء خدمة لأعداء كبير. كلمة إخوان المسلمين مثلا طيب ما هم كلهم مسلمين، يعني مثلا الإخوان المسلمين، طيب الباقيين ما هم مسلمين؟ هم على كل حال هم قصدهم اسم هالحزب، يعني اسم يعني اسم
ولا الملك عبد العزيز الله يقول له يوم جو يبغون يحطون عنده في حسن البنا، ويوم جو قالوا نبغى نحط عندكم مكتب. قال وش المكتب؟ قالوا اخوان مسلمين. كان ما يحتاج كل هذا الاخوان. وش هذا كله ما يحتاج. ما هو من رب العالمين الوحيد. رحمة الله على هذا. لا الوضع ترى يحتاج المشكلة من بعض الناس الآن يؤجج بعض الأشياء وما يشعر. وبعض الأمور أحيانا الإنسان يحاول كسبه. الآن لما يجي بيني وبينك شيء شيخ سعد ولا أحد الأخوان وأقدر أنا صادمك ولا أمزك بنبز مو فيك أو فيك حتى أحيانا ما عندي مقابل منك شيء، لكن يا أخي خذي بلطفك وتلطف مع العبارات وبالكلام الطيب. وبدأ أنا رأيت الشيخ الله يقول الشيخ والله يجون أناس يعني لو واحد منهم يجي الآن طاردة مع الباب وكان يستقبلهم من الصوفية ومن كل شيء، حتى واحد منهم جالس مع الشيخ عاد الرجل حتى رد بعض الأحاديث الصحيحة. يوم قال الشيخ يثني على الدعوة ورجل جهود وتكلم معه في المكتبة وكنت والله موجود مع الشيخ. وإذا بغيت مساعدات ولا طبعت بعض الكتب ولكن يا الشيخ فلان يتكلم في بعض الاشياء ينبغي تراهون كذا ما سكت عنه. لا ما يسكت الشيخ، بس انه يوم طلع والله يا جماعه خطأت مع الباب طلع يوم هذا الرجل لازم انك بتغير، لازم تصل قلوب الناس. لكن مشكله الان كل جالس وراء هالجهاز اطعم في الشيخ سعد هذا كذا واطعم في الثاني وبعدين اسلمك نبغى نجمع الناس ونبغى نستصلح ما يمكن. يجعل بينك وبين جسم محبه. وبعدين النبي صلى الله عليه وسلم راح اليهودي وعرض على الاسلام وعلى مرض الموت. اسلم ولا ما اسلم؟ اسلم لان على اساس كان يقابله بالمعروف بالاحسان تصل الى قلوب الناس. احسن. يوسف عليه الصلاه بالسلم. نعم. وش قالوا؟ اننا نراك من المحسنين. اذا ما احسنت والله ما تصل شيء. لكن لو كنت فضلا غليظ القلب فضلا حتى في الخلق والتعامل حسن لك رسول. الرجل قال بئس اخو العشيره. اليوم دخل العاطفه وكذا. ترى الامور تحتاج الى ان اليوم الله سلم. ان شوقت تراقب هؤلاء لاجل الوصول الى كانت مداهن مع وشرت الى نقطه مهمه لقضيه التصنيف بالظن. نعم وليس بالعلم. هذا هو الكثير. هذه مشكله. هذا للاسف كثير مليان الان. والله انا واحد مره يعني الاصل حتى للاسف عندنا بدات تنتشر. بدات هذه اللوثه اللي كانت في مصر كذا بدات خاصه مع الاحداث الاخيره انتشرت الان وبدات خلاص اللي قدامك يا امام المسجد، انت يا المنذر، انت يا زميلي في العمل، انت يا اخوي، حتى الاخوان الان هذا شق. انت شو تصير؟ انت اخواني ولا سلفي ولا الله كلنا نسمع. وش الكلام ذو شجون. خلي الشيخ بس خلي الشيخ كلمني واحد وكان عندي واحد من المشايخ الفضلاء اللي يعلم ما هو بيهم هالاشياء قال لي ما ادري ايش قال. قلت قال اللي عندك عندي الدكتور فلان. قال وش تبين؟ شو ما في هم شيء عين. قال هذا يا اخوان المحترف. قلت محترف بعد يا محترف. قلت ايش؟ قال ان واحد من اللي عندي طلابي راح صلى مع الجمعه ونقل في خطبته عن سيد خلاص بس صار كذا محترف. الكلام الحديث ذو شجون والوقت أزف. وشكرا للجميع وشكرا للعم أبو شيد وإن شاء الله والعم أبو سيف والعم أمين وأبو عادل الدوسري. إن شاء الله موعدنا معكم إن شاء الله في الأسبوع القادم. شكرا للحضور. شكرا للمشاهدين. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يطول عمركم.